بعد شرحنا أساسيات تجهيز خلطة التأكيل ومستلزماتها في المقاطع السابقة، الآن نشرح طريقة التأكيل اليدوي الصحيحة. يجب عليك أن تغسل يديك دائما بصابون مضاد للبكتيريا وماء ساخن، واستخدم مطهرا يدويا قبل خلط التركيبة أو التأكيل أو التعامل مع الفراخ، لأن الفراخ في هذا السن عرضة للعدوى البكتيريا. يجب أن تكون يدك حول جسم الفرخ ورأسه ودعم الرقبة. يجب تأكيل وتغذية الفراخ فقط عندما تكون في وضع التغذية، بمعنى أن تقوم بضخ الرقبة لأعلى ولأسفل وتقوم بالصراخ طلبا للأكل. عندما تكون في وضع التغذية يتم إغلاق مزمار الحنجرة التي تقع في الجزء الخلفي من لسان الفرخ. المزمار هو فتحة للقصبة الهوائية ويمرر الهواء إلى الرئتين. عندما يتم إغلاق هذا المزمار لا يمكن أن ينزل الطعام إلى القصبة الهوائية، مما سيتسبب في اختناق الفرخ حتى الموت أو النضح. النضح هو ما يعني تنفس الأكل في الرئتين. لذلك لا توجه أبدا محقنة إلى الجزء الخلفي من حلق الفرخ والقصبة الهوائية. عند التأكيل ينتقل الطعام إلى الحوصلة من خلال مريء الكتكوت، أي أنبوب الطعام الموجود على الجانب الأيمن من عنق الفرخ. فعندما يكون الفرخ مواجها لك كما في الفيديو كما تشاهدون، سيبدو الجانبان الأيمن والأيسر معكوسين. مع أخذ ذلك في الاعتبار يجب توجيه المحقنة نحو الجانب الأيمن من فم الفرخ. سيبدو مثل جانبك الأيسر عند مواجهة الكتكوت لك، فتضع المحقنة على اللسان وتدخلها في الفم مشيرا إلى الجانب الأيمن من فم الكتكوت. إذا كان الفرخ لا يعطيك أي استجابة إطعام، المس جانب المنقار بلطف بالمحقنة وامنح الفرخ كمية بسيطة في الفم. وعادة ما سيبدأ الفرخ في التمايل وتحريك رأسه بسرعة لأعلى ولأسفل من أجلك عند تذوق الطعام وبإحساسه بالجوع. يجب عليك أن تتوقف عن التأكيل دون ملء الفم بشكل مفرط، وإتاحة وقت البلع للابتلاع قبل تقديم المزيد من التركيبة. قم فقط بتأكيل الفرخ عندما يقوم بضخ رقبته والصراخ بنشاط لأعلى ولأسفل. حتى يكون التأكيل اليدوي وسيلة وقائية جيدة ضد الاختناق المحتمل، هي الحصول على قبضة قوية لرأس الفرخ. يجب أن تمسك بقبضة يدك على جسم الطائر، وبإصبعين السبابة والإصبع الأكبر تقوم بإمساك رأس الفرخ والتغذية دائما للخلطة في الجانب الأيمن من الفم للفرخ. كملاحظة شخصية بسيطة، ما لم تكن قد تم تعليمك كيفية التأكيل اليدوي من طبيب بيطري للطيور أو مربي محترف، أو لديك خبرة في التغذية اليدوية للطيور الصغيرة، فلا تتشجع كثيرا على الإطعام اليدوي. فالكثير من الهواة قد فقدوا طيور في خلال التأكيل اليدوي أو في المراحل الأخيرة منه. اسمح للوالدين بإطعام فراخهم، ويمكنك أنت وعائلتك تكوين علاقات عاطفية معهم دون تأكيلهم كما هو موضح في الفيديو الآخر. يجب أن تترك الحوصلة تفرغ بين كل تغذية. لقد قرأت كثيرا ولاحظت أن كثير من المربين يوصون العديد بإفراغ الحوصلة، بترك الحوصلة أن تفرغ بالكامل مرة واحدة على الأقل في اليوم. لكن قد وجدت أن القيام بذلك ليس ممارسة جيدة، لأنه عندما تدرك أن هناك مشكلة قد تكون في مرحلة متقدمة ويصعب تصحيحها. إذا لم يفرط الفرخ في التأكيل فسوف تفرغ الحوصلة بين كل تأكيل. قبل التأكيل تعلم دائما وضع أصابعك على قاعدة الحوصلة أي من الأسفل للتأكد من أن حوصلة الفرخ فارغة. إذا كان هناك طعام متبق في الحوصلة فهذه هي الإشارة الأولى إلى أن المشكلة تتطور، مثل الحوصلة البطيئة أو الحامضة، وهذا ما سوف نتقدم عليه نشرحه في مقطع آخر بخصوص ركود الحوصلة.
يمكن أن يسبب الإفراط في إطعام الفرخ أيضا صدمة لعضلة الحوصلة، ويسهم أيضا في إبطائها. عندما تتمدد الحوصلة يتدلى جلد الحوصلة إلى أدنى من الفتحة في الجسم، مما يمنع الحوصلة من التفريغ الكامل للخلطة في جسم الطائر. سيحتاج الفرخ إلى تزويده بحمالة صدر لتصحيح هذه المشكلة الصحية، وسنتحدث عنها أيضا في فيديو آخر. بالنسبة للخلطة الباردة يمكن أن تسبب في تباطؤ حركة الحوصلة ومشاكل أخرى، وإذا كانت الخلطة مائية فلن يحصل الفرخ على ما يكفي من العناصر الغذائية للنمو السليم، فسوف يظل ويصرخ ويطلب الأكل باستمرار، مما يؤدي إلى إغراء الهاوي لإطعامه أكثر، لكن هذا خطأ ويسبب مشاكل أكثر. تعتبر خلطات التأكيل كثيفة المغذيات، مما يعني أنها مصممة للنمو السليم. بالنسبة للكوكتيل يجب أن يكون حجم الخلطة التي يتم تغذيتها عند كل وجبة أو كل جلسة حوالي 10% من وزن جسم الفرخ. لتحديد حجم الحصة يجب وزن الفرخ على مقياس جرام رقمي كل صباح قبل التأكيل الأول عندما تكون الحوصلة فارغة. يزن 1 مليلتر من التركيبة المختلطة حوالي 1 جرام، لذلك لكل جرام من وزن جسم الفرخ نطعمه 1 سنتي مليلتر مكعب من الخلطة. لحساب كمية الخلطة اضرب وزن جسم الفرخ بنسبة 10%. كمثال، بالنسبة للكتكوت الذي يزن 40 جراما في الصباح، يمكن مضاعفة هذا 40 جرام مضروبة في 10%، مما ستعطينا 4 سنتي مليلتر. أي إذا كان يزن الفرخ 40 جرام سنقوم بإطعامه 4 سنتي مليلتر مكعب من الخلطة لكل وجبة. إن إطعام الفراخ أكثر مما يحتاجون إليه في كل وجبة إطعام يمكن أن تتراكم بعض الفيتامينات القابلة للذوبان في الدهون الزائدة في الكبد. هذا أيضا يعتبر سبب عدم إضافة الفيتامينات الإضافية إلى الخلطة. العديد من هذه الفيتامينات اصطناعية ولا يتم استيعابها بشكل صحيح في الجسم، ويمكن أن يسبب زيادة في المشاكل الصحية التي يمكن أن تحاكي العديد من الأمراض. ويعلم الغالب والأطباء البيطريون أيضا أن الإفراط في التغذية يمكن أن يساهم في تعرض الطيور لأمراض الكبد لاحقا. ومن المثير للاهتمام أن الإفراط في التغذية قد يكون عاملا مساهما في فقدان الوزن بدلا من زيادة الوزن. لماذا؟ لأن الفرخ يستخدم الطاقة التي يمكن استخدامها في النمو في هضم الخلطة بدلا من ذلك. إن مخططات التغذية القياسية التي تشير إلى الكميات التي يجب إطعامها في عمر معين أو وزن معين يجب أن تكون دليلا فقط، لأن كل فرخ له وزن وصحة خاصة به. بالنسبة للفراخ حديث الفقس يجب البدء بمحقنة 1 سيسي مليلتر. فيما يلي هذا الجدول مثال على زيادة وزن صغار الكوكتيل مع التقدم في العمر ومقدار الطعام الذي يجب إطعامه لهم، لذا عليك اتباع نفس الحسابات مع فراخك. يحتاج المواليد الجدد حديث الفقس وصغار الكوكتيل إلى إطعامهم كل ساعة على الأقل، ثم كل ساعتين على مدار اليوم، مع استراحة لمدة 4 ساعات في نهاية المطاف بالقرب من أسبوع واحد من العمر. لن يقوم معظم أخصائيي الطيور بسحب الفراخ من أجل التغذية اليدوية تحت عمر 2.5 أسبوع، لأن الفراخ الصغيرة تتطلب الكثير من جلسات التأكيل في اليوم. قد يكون الانتظار لأكثر من 18 يوما أيضا أمرا صعب، لأن الفراخ في السن الصغير يكونون عرضة للموت، وفي السن المتقدم يخافون من البشر في هذا العمر، وغالبا ما يرفضون الطعام ويستحيل إطعامهم. فالتوقيت هو كل شيء للنجاح في التأكيل اليدوي. بشكل عام عادة ما يحتاج الصغار الكوكتيل البالغة من العمر 3 أسابيع إلى 5 جلسات يوميا. هذا سن مناسب لأخذ الفراخ من العش والبدء بتأكيلهم يدويا. يحتاج الصغار بعمر 4 أسابيع إلى 4 جلسات، ويحتاج الصغار بعمر 5 أسابيع إلى 3 وجبات يوميا.
وعادة ما تنخفض جلسات التأكيل في العمر 6 أسابيع إلى وجبتين في اليوم، وفي سن 7 أسابيع يحتاج إلى إطعام ليلي فقط حتى يتم فطامهم في عمر 8 أسابيع. بالطبع هذه الجدولة تعد جدولا مثاليا للحالة العادية والمثالية، ولا يراعي الحالات الفردية أو الحوصلات البطيئة أو المشكلات المبكرة أو الاحتياجات الخاصة بكل فرخ. في بعض الأحيان يتم إطعام الصغار لسبب أو لآخر حتى بلوغ 10 أسابيع من العمر، ولقد سمعت أيضا فترات أطول من هذا، ولكن هذا يشير عادة إلى مشاكل أخرى أو لقلة خبرة المربي. ومع ذلك لا تسمح أبدا لفرخ الكوكتيل أن ينام جائعا. إذا لم تكن حوصلة الفرخ ممتلئة ومستديرة في وقت النوم فقم بإطعامه. بالنسبة للفطام يحدث عندما يكون الفرخ صغيرا جاهزا للنمو وليس قبله، والخطوة التالية التي سنشرحها في مقطع فيديو آخر ستكون عن الفطام وطريقة نجاح في هذه الفترة المهمة.